انا من اسنا. تعرف الاستاذ محمد عمران؟ الباشمهندس محمد عمران. عمل لك ايه بقى المره اللي فاتت؟ المره اللي فاتت بسم الله ما شاء الله، يعني السم اللي جابه لنا الهلوك حاجه تبارك الله. جايبه منين السم ده؟ اللي جابه من الدكتور من مصر من القاهره. اسمه ايه الدكتور ده؟ الدكتور محمد باين، الدكتور محمد مش عارف مين. محمد هلال؟ مش عارف. الدكتور محمد هلال. يا خبر ابيض. جاب نتيجه حلوه. جاب نتيجه حلوه، سواء اديته حقن ورش. عملت كام حقنه وكام رشه؟ عملت حقنه واحده ورشه واحده. عملت بس حقنه واحده ورشه واحده. كنت انت متاخر. انا متاخر. هو المفروض بياخد 3 حقنات. بياخد 3 حقنات و3 رشات من اول للاخر. من الاول لغايه اخر العمر النباتي. منك كنت بادئ. ايوه متاخر انا. متاخر. فطبعا مش هيقدر. ما قدر لحقناش. ما لحقناش صح. لا ما لحقناش يا دكتور. انما جاب نتيجه. لا جاب صراحه بما يرضي الله. عندي حبايه هنا كان كله ملوك. ما ظهرش يوم خفيف السنه. رشيت وحقنت. 2. رشيت وحقنت. طب كويس. لا صراحه يعني تبارك الله برضه يخف نسمه الهلوك يعني. الله يبارك فيك يا باشا. انت لسه هتزرع؟ لسه هنزرع طماطم وزرعت في اللي زرعته وفي اللي لسه. تبدأها بقى من الاول ما تستناش. دي ما هو قال لي الباشمهندس محمد عمران قال لي هنجيبه تم الهلوك ونجهزوه عشان ندوه هو والزرع ايه؟ ان شاء الله. نتمشى معاه. سلامة الله. ازيك يا حاج؟ الحمد لله بالسلامة. دكتور محمد هلال ده. ازاي الصحة؟ ايوه يا باشا. ازيك يا حاج؟ الله يخليك. مبيد الهلوك اللي جاب لنا السنة. صلى على النبي. كانت في مكالمة. مين اللي كلمني فيه؟ انا. انت اللي كلمتني؟ انا اللي كلمتك وحطها. ما شاء الله. ربنا يزيد ويبارك. الله يبارك فيك يا دكتور. ويوفقك. اللهم زارعين قد ايه السنة دي؟ السنة دي معانا مساحة. معايا 10 رميتهم بدري. ومعانا برضه هنا بدري بقالك قد ايه؟ بتاع يوم 10/9. لسه ما عملتش فيهم حاجة؟ لا لسه. ماشي. ما حقناش فينا ولا عملنا اي حاجه. ربنا يوفقك. اللهم امين يا رب. بتعملوا ايه دلوقتي؟ دلوقتي بنجهز الفتحه دي للزراعه برضه. بتفضلوا عشان ما نعطلش. يعني ملوك الشاي. لا عشان ما نبص. برضه يا دكتور عشان احنا جايين في وقت عمل. اديهم معلومه. احنا عايزينك تديهم معلومه. يعني هم يشربوا معك الشاي وديهم المعلومه. بس وديهم يرفعوا. انا مش عايز لا مفيش دعوه. عايزينك تديهم المعلومه.